خيلاه خيلاه وشفت جسمه تطشر على الوطية. عدها الولد مثلي الهوى من تشوفه غافي. الحضور كان جميلا والإحساس كذلك. هذا المنبر عبارة عن مؤسسة متكاملة، مو أعواد وأصعد وأقرأ. مولاي ميلتان، اختيارك كان جيد موفق. أنا استمتعت وأخذت تماما. الشمس راد الضوء حتى وإن كانت هنالك ملاحظات لا ملاحظات لي عليه. الله الله، سواء أنه الله أن يكون وجيها دوما وأبدا. الله الله الله. أنا معاك في التقطيع وهذا سر إبداعك. لا لا لا، لا صح بالضبط. أنا ما مقتنع. تقطيع الجسد جميل جدا. لك أنت يمي، خلك يمي، ما عليك. أحسنتم أحسنتم. 5 متسابقين راح يتأهلون ويانا إلى المرحلة القادمة.